هذا المقطع موجه الى شكو شخص ينادي هيهات من الذلة، فاللي نرجو من عندكم مشاركة هذا المقطع واعاده نشره حتى يوصل للاخوة المؤمنين. خير الناس من نفع الناس. هو وين اكو ذله واصعب من هاي الذلة اللي جاي نمر بيها الان؟ اليوم كربلاء المقدسة تفتقر الى ابسط مقومات الحياة اللي هي الكهرباء، واحنا النادي هيهات من الذلة وكهرباء ما عندنا، 6 ساعات اطفاء وساعة واحدة تشغيل. وكربلاء تستقبل الان، مقبله على زيارة الأربعين، تستقبل 24 مليون زائر وكهرباء ما قدروا يحلوها. وبالنسبة للنواب مال محافظة كربلاء المقدسة اللي نايمين بمجلس النواب، انتم شنو شغلكم؟ ما تعرفون تحلون مسالة الكهرباء؟ فنوجه نداءنا من خلال هذا المقطع الى رئيس الوزراء علي الزيدي ان يحل لنا موضوع الكهرباء، لان عندنا محطتين تشغيل بمحافظة كربلاء المقدسة، والثالثة هي شنو؟ الطاقة الكهربائية اللي على طريق الرزازه، شنو موضوعهن؟ ذني كهرباتن وين جاي تروح؟ وبالنسبة لكم انتم اللي يصيحون هيهات من الذلة، باوعوا الذلة اللي احنا جاي نمر بيها الان. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وانا لله وانا اليه راجعون.